ها ابو الصوف، شلونك؟ لك هلا حبيبي هلو. هاي هم عطلان التك تك؟ اي والله دمرتني هاي تك تك، كل يومين عطل جديد. اليوم شنو العطل بيها؟ والله ال feed pump اول البارحة بدلته، واليوم شو هم ينعطل. خبلني هذا، خبلني ال feed pump، كل ثروتي عليه هذا ال feed pump، يمكن صار عندي 20 واحد. اقول لك ليش ما تبيع التك تك وتشتري لك سيارة، مو احسن لك؟ سيارة غالية، تحكي صدق انت؟ وين مين الفلوس؟ اي انت خو ما تشتريها منا من معارض بغداد، نروح للشمال المعارض اربيل، هناك رخيصة، هم يعني نتونس ونروح سفرة ونرجع نجيب لنا السيارة على قد فلوسنا. انت هيك تقول؟ يعني ابيع التك تك؟ اي حتى تخلص منها ومن عطلاتها، كل يوم يا عاطلة التك تك، كل يوم يا عاطلة. يلا العاد نمشي نروح نعرضها للبيع. بيش رايدها خالي؟ خالي ب7 قفل. ايش دعوة خالي تبيع ب5؟ اشطح منه لو اسمعك كلام ما موجود بالقاموس العراقي، وحتى ما سامع ببيتكم. يلا تقلب منا خالي. خالي هي عملة زين، نهايتها ايش قد؟ انت شراي لو جاي تتونس براسنا خالي من الاخير. شراي خالي بس غير اعرف ايش قد نهايتها. نهايتها 6,750. لا هواية، ب6 اذا تبيع اشتري، شو تقول؟ علو يعني ابيع؟ خوش سعر؟ اقول لك بيعها خوش سعر. يلا خالي تعال خلينا نروح نتكاتب، وحضر فلوسك من هسه، ماكو لا من ناديين ولا بعدين، تبطي نقد. يلا امشي خلينا نتكاتب، فلوس كاملة وكلها نقد. ما طول احنا هسه بعناها للتك تك، باكر الصبح بال6 حضر نفسك نطلع منه حتى نوصل العصرية لهيك الاربيل. okay؟ هي تمام، انا راح تلقاني مبدل واقف لك بالباب الصبح. لك هاي اربيل غير تخبل، لك هاي شنو هاي؟ اي لا عاد انت شايف، عاد اربيل لو تشوفها بالليل شو تقول؟ تحكي صدق؟ اي والله ايش بيك؟ اقول لك هسه خلينا نروح نرتاح بفندق، وبالليل نروح للمعارض مال السيارات. وين اكو معارض بالليل؟ ايش بيك انت حلمان؟ ما لك علاقة، معارض اربيل مثل معارضنا، وبالسبعة تعزل، هنا المعارض تظل للصبح، وكل معرض يقول لك كان احلى من الثاني. ها هي لعد تمام، خليها عليك. لك هاي صدق معارض اربيل تخبل، لك كل سيارة تقول اني فلوسي خلصت، يا الله منين راح اشتري سيارة؟